والام دي ميته. انت الابو والولدين الصغار لازم تخلوه شنو؟ عايشين. دي الورقة الرابعة. لازم نطلعهم خارج المنطقة، نسوي شنو؟ شكل مطعم. اوه ممتاز. مالك؟ في شنو؟ في شنو يا زول؟ يا ناس متوحشين كتلوا ابويا. والله؟ والله جد. هسه الان؟ والله جد، ونفسي كتلوا من زمان دي. وين اخوك؟ اخوي خطفوه. وين خطفوه؟ والله محله ما عارف. اصلا ما عملت جو الناس دي هنا ما لقيتوهم صح؟ هاي بس خطفوه. نحن ما بنخلي تهربون ان شاء الله، مهما طال العمر ومهما طال الزمن، في اي دخلوا الارض السابعة انا بخش بجيبه. ما في اي طريقه، بس انت ما تشيلها. ما بفي. الله اكبر. نحن استولينا على البيت، حتكون في كثير عندنا حنجيبه شكل مطعم، حتكون في كثير من الوجبات السودانية زي السليقه بالدجاج، شوربة بتاع العدس. انا بموت في السليقه. وحتكون في اكلات بلديه زي ملحم شعيفه وملحم بقبق والخضره. وانا بحب الخضرة كثير كمان. وهي قاعدة شكلك كده. واسمع، وفي حتكون في يعني في مثل سوداني بيقول اللحمة بالتفيف خير لا من فرن بتاع رغيف.